تخيل إنك مسافر في رحلة طويلة ومرهقة جدا، وأخيرا رجعت البيت. بس بدل ما تحس بالراحة لقيت جو مليان كآبة، كله أوامر وانتقادات ومفيش أي حاجة تريحك أو تساعدك. هل هتحب إنك تفضل في البيت ده ولا هتحاول إنك تهرب منه؟ ده اللي الأطفال والمراهقين بيحسوا بيه أحيانا، ومش هما بس على فكرة، إحنا كمان شخصيا بنحس بيه. بنحس إن البيت بدل ما يكون هو المكان اللي بنستريح فيه بيكون مصدر للانتقاد وكمان للضغط طول الوقت علينا. طب إزاي نخلي البيت هو المكان اللي بيبقى نفسنا إن إحنا نرجع له؟ أقولك خدوا بريك من الجدية. إحنا مش روبوتات في حياتنا، بنبقى أحيانا محتاجين للحظات من الضحك والهزار وسط زحمة الحياة وضغوطها اللي موجودة حوالينا طول الوقت. زي مثلا إن احنا نجرب موقف كوميدي مع بعض، أو حتى إن احنا نتكلم مع الناس اللي موجودة معانا في البيت في موقف مثلا قديم أو حاجة كانت بتضحكنا وتفرحنا واحنا صغيرين ونشاركها معاهم. مفيش مشكلة لو إن احنا مثلا قررنا نعمل حاجة جديدة مجنونة مع بعض. ممكن مثلا إن احنا بدل ما احنا متعودين ناكل كل يوم في نفس المكان قدام التلفزيون أو حتى على ترابيزة السفرة واحنا ساكتين من غير ما نتشارك أي تفاصيل، نتجنن نقعد مثلا في مكان جديد زي البلكونة أو أي مكان ما كناش متعودين نقعد فيه، وناكل واحنا بنتكلم وبندي فرصة ومساحة للحوار إنه يرجع تاني يدخل ما بيننا. أو إن إحنا مثلا ممكن ننزل بالليل نزولة غير متوقعة. أنا فاكر زمان كده أيام انفلونزا الخنازير لما كانت مكتسحة في مصر، ووقتها كان كله بيخاف يروح المدرسة وأنا أول واحد. ساعتها جرجس أخويا كان عمل معايا موقف أنا مش قادر أنساه. قال لي لو رحت المدرسة الأسبوع ده يومين هاخدك ونخرج سوا بالليل نروح مطعم كان موجود جنبنا في جسر السويس واجيب لك سندوتش همبرجر من اللي انت بتحبه. ساعتها انا فاكر ان الموقف ده رغم بساطته لكنه فعلا فرق معايا جدا، خلاني فعلا حابب ان انا اروح المدرسة طبعا في المكافأة اللي انا هاخدها. فما فيش ما يمنع ان يبقى فيه كده حاجة مجنونة مثلا تعملها سواء مع نفسك سواء مع شريك حياتك او حتى مع ولادكم اللي معاكم في البيت. كمان لازم نعرف ان غلطاتنا مش هي نهاية العالم. بدل ما يكون البيت طول الوقت مليان احكام، خلوه مكان آمن للغلط والتعلم. الشخص بيميل انه يحس ان اللي قدامه يكون بيفهمه وبيدعمه بدل ما بيحاسبه طول الوقت على اي غلطة او اي حاجة هو بيعملها. ووقتها هيكون الشخص اللي قدامك بيجري يتكلم معاك في البيت بدل ما يكون بيدور بره البيت على حد يتكلم معاه. حاجة تانية كمان ممكن تعمل زي كده، حاجة كنا بنسميها في الجلسات لما بنيجي نعملها مثلا مع الناس، بنقول لهم اعملوا جلسات ترفيه إجباري. يعني ايه ترفيه إجباري؟ يعني مرة في الأسبوع حد في العيلة كده أو حد في البيت بيكون مسؤول إن في حاجة جديدة هتتعمل في البيت ده، زي مثلا لعبة أو مسرحية تتفرجوا عليها سوا أو فيلم تتفرجوا عليه سوا، اللي هو فكرة إن في حاجة جديدة مش روتينية وحد كمان هو اللي بيكون مسؤول عنها، لأن ده بيعزز جوه كل واحد موجود في البيت شعور الانتماء، شعور إن هو مسؤول عن حاجة مهمة جدا في البيت الأسبوع ده. حاجة كمان لازم تاخد بالك منها، إن الحاجات الصغيرة هي اللي بتفضل، زي مثلا الكلمات اللطيفة أو الحضن المفاجئ أو كوباية الشاي اللي تتعمل من غير طلب. أقول لك على حاجة، حتى الرسالة المفاجئة وانت قاعد كده في البيت لما تبعتها لحد معاك، أو حتى وانت برا البيت تبعتها لحد موجود معاك في البيت، بيبقى ليها أثر كويس جدا. الضحكة اللي بتطلع مرة واحدة دي هي اللي بتقلل التوتر اللي بيبقى موجود على مدار اليوم في كل شخص موجود معاك في البيت. الحاجات الصغيرة دي رغم بساطتها ورغم انك انت ممكن تكون شايف ان هي حاجة كده لا تذكر، لكن صدقني هي اللي بتفضل في دماغ كل واحد وفي ذاكرة كل واحد وبتفرق معاه جدا.
مش لازم دايما البيت يكون مثالي، لكنه لازم يكون دايما بيتنا، اللي احنا بنحس ان هو يخصنا واحنا كمان نخصه وطالعين منه. هو يكون المكان اللي بنحب نرجع له. قولي بقى دلوقتي، ايه الحاجة اللي قررت انك تعملها النهاردة عشان تخلي البيت مكان اريح لنفسك وللي حواليك كمان؟